السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إن شاء الله نبداو شابتر 5 من درس statistique, les paramètres de dispersion. Pour pouvoir différencier entre des distributions qui ont les mêmes paramètres de tendance centrale, il nous faut d'autres indicateurs et plus précisément ceux de la dispersion qui ont généralement en nombre 4. Donc, هنا les paramètres de dispersion تنستعملهم ملي تكون عندنا les mêmes paramètres de tendance centrale. Donc, les mêmes paramètres de tendance centrale. وشنا هما les paramètres اللي قرينا tendance centrale هو le mode, le moyenne arithmétique et le médian. Donc ملي تكون عندنا les mêmes يتساواو دونك خاصنا واحد لي زانديكاتور اخرين من بينهم هاد لي بارامتر دو ديسبيرسيون باش يعطيونا بزاف عاوتاني يزيدونا المعلومات على هذيك على السلسلات. باغ اكزومبل عندنا واحد المثال هنا. Donc, soit de série A et B représentent les nombres mensuels de pièces jugées. série A بحال السلسلة الأولى عندنا 78 79 80 80 80 81 82 و série B 30 35 80 80 125 130. إلا حسبنا لو مود ميديان إلى مويان غنلقاو بالنسبة للمود بالنسبة للسلسلة الأولى قلنا في لو مود هو اللي تيتعاود بزاف واللي كبير هو 80. ميديان اللي يقسم سلسلة على جوج يعني ثلاثة هنا ثلاثة هنا جات وحدة في الوسط هي 80. لا مويان غنديرو 78 زائد 79 زائد 80 زائد 80 زائد 80 زائد 81 زائد 82 ونقسمهم على 7 تعطينا هي 80. كذلك مثال نديروه بالسلسلة الثانية. دونك هادشي كامل تيعطيونا سلسلة أ وسلسلة بي عندهم لي ميم لو مويان لو ميديان اي لو مود تتساواو. دونك خاصنا نحسبوا لي بارامتر دو ديسبيرسيون. اول حاجه في لي بارامتر هو قلنا لي طوندي d'une série statistique et la différence entre la plus grande valeur et la plus petite valeur de caractère. عندنا لي طوندي هو اكبر قيمه ناقص اصغر قيمه او ترمزوا لي ب او اكس ماكس ناقص اكس مين. قرينا القضيه تاع لي طوندي. عندنا واحد المثال هنا. عندنا لي اكس اي في الطابلو و ان اي ليفيكتيف. اكس اي عندنا 100 105 110 115 120 وليفيكتيف جوج 15 28 16 3 توتال 64. دونك لي طوندي اكس ماكس ناقص اكس مين. اكبر قيمه في اكس اي هي 120 واقل اكس مين هي 100. دونك عندنا اكس ماكس 120 ناقص اكس مين هي 100 هي 20. دونك لي طوندي هنا راه ساهل هو 20. غندوزو دابا تاني حاجه في لي بارامتر دو ديسبيرسيون هو لي زيكار انتركوارتيل. هاد لي زيكار انتركوارتيل راه ساهلين في الحساب ديالهم وخاصك غير تركز شويه وراه غيتخدموا ان شاء الله. اللي نبداو حاجه لي كارتيل. عاد كاين لي كارتيل كاين لي سونتيل و ديسيل. غنشوفوا اول حاجه لي كارتيل وراه نفس لا ميثود اللي تخدم بالكارتيل غنخدموا بها لي ديسيل و لي سونتيل. دونك عندنا لي كارتيل نبداو لي كارتيل. شاك سيري ستاتيستيك ادمي 3 كارتيل يعني اي سلسله تتقبل واحد ثلاثه لي كارتيل هما كيو 1 كيو 2 كيو 3. كيو 1 شنو هي 25%. كيو 2 هي 50%. كيو 3 هي 75%. شنو هي كيو 1 شنو هي كيو 2 شنو هي كيو 3. كيو 1 نبداو كيو 1 سي لا فالور de la variable donc 25% des observations lui sont inférieures ou égales. يعني 25% أصغر أو يساوي 25%. et 75% des observations lui sont supérieures ou égales. ولا 75 أكبر أو يساوي 75%. Il est calculé par la formule suivante. donc عندنا Q1 l'interprétation ديالها هي أصغر أو يساوي 25% من لي زوبسيرفاسيون ولا أكبر أو يساوي 75% من الملاحظات. دونك كيفاش تحسب بورن انفيريور يعني لو بورن انفيريور ديال في الكلاس زائد لومبليتود ا اي ان على 4 هي ليفيكتيف توتال على مقسوم على 4 هي تعطينا 25 ناقص ان اي موان زا على ان اي. دونك هذه لا فورمول ديال كيو 1. كذلك مثال لا فورمول ديال كيو 2. كيو 2 شنو هو 50%. دونك 50% شنو هو لا ميديان. دونك Q2 ce n'est rien d'autre que la médiane avec la méthode, la formule suivante. Q2
تيجالا ميديان تيجالا البون انفيريور. فين تختلف ما بين كي 1 و كي 2؟ فاش في الاولى تنقسموا على ان مقسوم على 4 باش تعطينا 25%، هنا تنقسموا على ان على ان على جوج باش تعطينا 50%. وكذلك نفس لا ميثود ونفس لا فورمول غتعطينا كي 3. كي 3 يعني تنديرو 3 على ان على 4، هنا فين تختلف كي 3 يعني 25% ان على ان على 2. بالنسبة للميديان بالنسبة ل 25 ان عفوا ان على 4، بالنسبة للميديان ان على 2، بالنسبة ل كي 3 هي تساوي 3 على ان على 4 باش تعطينا 75%. والانتربريتاسيون ديال هاد كي 3 هي سي لا فالور دو لا فاريابل دون 75% دي زوبسيرفاسيون 800 inférieur au égal. 800 inférieur au égal يعني أصغر أو يساوي من 75% ديال الملاحظات. و A هو 25% دي زوبسيرفاسيون اللي sont supérieur au égal، ولا 25 أكبر أو يساوي من 25%. دونك عندنا أصغر من 75% وأكبر أو يساوي من 25%. ولا فورمي تطبق بحال كي 1 كي 2 كي 3، غير تختلف هنا بلاصه نديرو 25% تنديرو 50% ولا تنديرو 75%. غنجيو مثال عندنا هنا واحد المثال. عندنا لي ترونش دانفيستيسمون في الطابلو. عندنا لي كلاس ما بين 200 300 300 400 400 500 500 600 600 700 700 800. ليفيكتيف ان اي عندنا 10 18 30 12 6 4 توتال هي 80. دونك تنحسبوا ليفيكتيف كومولي كرواسون. ليفيكتيف كومولي كرواسون تنحسبوا 10 هي نزيدو على 18 28 58 70 76 80. دونك بغينا نحسبوا كيو 1. اش قلنا كيو 1 هي 25%، هي ان مقسوم على 4، هي ان مقسوم على 4 هي 20. دونك تنشوفوا 20 فين جات في ليفيكتيف كومولي كرواسونت. دونك 20 جات ما بين 10 و 28. دونك والانترفال هو لقاش 20 كبر من 10 دونك غناخدو 28. دونك الانترفال هو 30 300 400. دونك اش نديرو؟ تنديرو 10 20 جات ما بين 10 و 28 و كيو 1 جات ما بين 300 و 400. تتسمى هاد لا ميثود l'anterpolaire linéaire. دونك عندنا كيو 1 جات ما بين 300 و 400. اش ندير؟ تندير كيو 1 ناقص 300 على 400 ناقص 300 تساوي 20 ناقص 10 على 28 ناقص 10. وتنخرجو كيو 1 راه ساهلة. تنخرجوها ديك الساعة تعطينا التوتال هي 355.55. غنحسبو كي 3. كي 3 بغينا نحسبوها اش قلنا هي 75%. 75% كيفاش غنحسبوها؟ نفس لا ميثود. 75% غنديرو 3 ان على 4. 3 في 80 على 4 تعطينا 60. 60 كبر من 58 دونك المجال ناخدو هو ديال 70. 500 600. دونك 60 جات ما بين 58 و 70. كي 3 جات ما بين 500 و 600. ونديرو لا ميثود لانتربولاسيون لينيير وغادي نحسبوها. غتجينا كي 3 ناقص 500 على 600 ناقص 500 تساوي 60 ناقص 58 على 70 ناقص على 70 ناقص 58. دونك في التوتال غتعطينا 516.67. هنا حسبنا كي 1 و كي 3. دونك عندنا واحد ليكار انتركوارتيل تيتسمى ليكار انتركوارتيل هو كي 3 ناقص كي 1. كي 3 ناقص كي 1 هذا هو ليكار انتركوارتيل. دونك هو 101 تعطينا في هذا التمرين هي 161.12. دونك ندوزو l'interprétation des résultats. اش قلنا كي 1 25% des entreprises en investissement un nombre inférieur à 355.55 et
75% des entreprises en investissement un nombre supérieur à 355.55. دوزو كي 3 كي 3 واش قلنا 75% des entreprises en investissement un nombre inférieur à 516.67 et 25% des entreprises en investissement un nombre supérieur à 516.57. Donc l'intervalle interquartile هو 161.12. L'intervalle parcourt 50% d'entreprises et de 161.12. Donc l'intervalle 50% qui couvre l'entreprise est de 161.12. D'abord les déciles. Les déciles, ce sont des paramètres qui divisent la série en 10 effectifs égaux. يعني تتقسم لنا السيري ستاتستيك 10 العشرات الافكتيف ايغو ترمزوا بها بالدي ان تيقال 10%. دونك 10% باش نحسبوها خاصنا الفريكونس من الطابلو. دونك الفريكونس نحسبو الفريكونس كيملك كرواسون. دونك 10% محصوره ما بين 0 و 12.5. دونك دي ان محصوره ما بين الكلاس 1 ما بين 200 300. نحسبو نديرو لا ميثود لانتربولاسيون لينيير. دي ان ناقص 200 على 300 ناقص 200 تساوي 10 ناقص 0 على 12.5 ناقص 0 ونخرجوا الدي ان تعطينا 280. دي 9 هي تقال 90%. دونك 90% جات ما بين 87.5 و 95.95. دونك 90 ناخذوا الكلاس اللي فيه 95 هو 600 و 700. دونك غادي نديروا لا ميثود لانتربولاسيون لينيير هي دي 9 ناقص 600 على 700 ناقص 600 تساوي 90 ناقص 27.5 على 95 ناقص 87.5. دونك غادي تخرج لنا دي 9 633.33. دونك الانترفال هو دي 9 ناقص دي 1 تيغال 353.33. دونك l'intervalle qui couvre 80% des entreprises et de 353.33. علاش ملي جاتني 80% هي 90 ناقص 10. حسبنا 10% وحسبنا 90%. دونك الانترفال بيناتهم 90 ناقص 10 هي 80. هذا بالنسبة للديسيل. بالنسبة للسونتيل ce sont des valeurs qui divisent la série en 100 effectifs égaux. هذيك قسمنا على 3 بالنسبة للكارتيل. ديسيل قسمنا على 10. سونتيل قسمنا على 100. دونك عطينا من 1 سي 1 ويعطينا هو 1%. واحد ما بين يعطينا نفس لا ميثود ما بين 0 و 12.5 والسي 1 ما بين 200 و 300 ونخرجوا السي 1 تيقال 208. سي 93 هي 99%. دونك هي كذلك مثلا نحسبوها غادي تعطينا 780. دونك نديرو الانترفال تعطينا 780 ناقص 208 هي 572. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.